وريها وريها فين هي. احرق احرق. زيدوا لك على المسيح، زيدوا لك على المسيح، زيدوا لك على بلا عقل بلا عقل. يا المقاومة حكيت لكم هكذا. احنا بلاد مليون ونص شهيد ماشي زوافرة هكذا، وانتوما بالك شوف بالك، وهذا علم ديالكم ودوك نرميه في الانترنت وبعدكم ما ديروا، وحنا اللي qualifiés المونديال ومعكم ما تربحوا. خلطتوا في النار، خلطتوا في بلاد ما فيهاش extincteur هكذا، نتوما رميتوا النار في بلاد ما فيهاش extincteur، وهاي ليك هاي la preuve، راكم تشوفوا كيفاه، وحنا les Algériens مخدومين هكذا هكذا، اللي خلط فينا يضالوا هكذا، كيما حقا حقا نتوما. هكذا هدايا هدايا هاولي وريه وريه مليح شعل شعل مصر كاع اليهود حاشا دين محمد. ها صحيح، وحنا يا les Algériens هكذا، انتوما رميتو النار بلاد ما فيهاش extincteur، غلطتو هاولي. وداك كي نتوما كي حسني مبارك كي وليدو كي كاع، هذا وين صرت لكم؟ هذا على نكم الرجال وانتم بعثتوا المغنيين. اي والله اروح اروح انت نقوم. انتوما يا المصاروة واش عندكم؟ كم بعد درامكم في تاع الزوبه tout simplement هكذا، وحنايا les Algériens jamais بيتكم انتم يهود. كامل شوف شوف يا وسمك هذاك احمد شوبير، ان شاء الله يا ربي راك في حي الدوب ماشي حرارجه. حنا حي الدوب افغانستان ثانية. حنايا راك في بورتلو، راك في حي الدوب، ما عندك ما دير هكذا يا احمد شوبير اللي كاع هضرتو في les Algériens. وانا سامعين بلي 14 واحد راهم ميت. اي والله قبناكم في السودان، وكيما حرقناكم العلم ديالكم نحرقوكم انتوما هكذا، فهمتوا؟ انتوما مصاروة ما كاين والو. سموها كيما حبيتوا، سمونا متعصبين، سمونا دليلو، سمونا واش حبيتوا. نتوما خلطتوا رميتوا النار، رميتوا النار بلاد ما فيهاش extincteur، نقولها ونعاودها هكذا. زيد سنة والشيخ اسامة رجع عليكم انتوما. اي والله. يا المصري ابرد ابرد، شوف شوف مصاروة بالك نحيد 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 نحيد. واحد يجيب لنا هذا الحذاء، معدن الحذاء عاود الحذاء. اي والله انتوما تشيتوا اليهود، حنا ما نشيتوش اليهود، حنا ما عندناش علامة تاع اليهود في الجزائر. عندنا في واحد مردور عليك حطه في المردود ودير واحد يبول عليه normal. اي والله انا واحد يبول عليه. فينا فينا. دير كوستا.